في التقرير الخاص إدمان جديد من نوعه مصدره سوريا، وكاميرا الMTV تضبط المروجين والمتعاطين. على الرغم من أن دواء السيمو هو دواء لعلاج السعال، إلا أنه منذ سنوات عدة تحول إلى مادة يدمن عليها بعض المتعاطين باعتبارها نوعا من أنواع المهدئات. حي فرحات، مخيم برج البراجنة، وحي الجورة أمثلة على الأحياء التي يتواجد فيها بائعو السيمو ولو بشكل سري على حسب ما تقول إحدى المدمنات. في أحياء بنجيب منهم الأغراض القنينة، مثل حي فرحات، مخيم، حي الجورة، هيك في هول المطارح. بعد في حي الجورة إنه بعد في بيبيعوا منه؟ بيبيعوا بس كلهم يعني هلا كان أول شيء على الطرقات، هلا ما عادش في على الطرقات، صار كلهم إنه في منهم بتلاقيهم من بيتخبوا هلا هنا عم يبيعون. طيب وقد ايه بتجيب القنينة؟ أول شيء كان حقها 45 وهيك، رجعت مرقت فترة صارت 70، وهلا بعد ما صارت إنه ما عادش في بيع كتير قد ما التحرية إنه إجت أخذت الكل وفلت، صار هلا بس إنه صارت هلا غليت، صارت بال160,000. يعني الواحد بصير يضيع يضحك، بصير هيك مثل الحياة التانية. إذن قد يكون السيمو واحدا من الأمثلة الأكثر وضوحا عن كيفية تحول الدواء إلى داء في حال إساءة استخدامه. فهل فعلا هناك من يؤمنه من دون وصف الطبيب؟ فريق عمل الMTV التقى بأحد المروجين الذين سمتهم روان. بدي السيمو لأنه ما كنت عم بلاقي حدا، دلتني على كذا حدا وما كنت عم بلاقي. بدي قنينتين. قد ايه القنينة؟ يعني سعرها إذا كمية بيختلف السعر، إذا قنينة 160,000. كمية قد ايه يعني؟ 100 200 بدك تقول. وحدة بتنحسب 50. بدوره الصيدلي باسل السبيتي أكد للMTV أن دواء السيمو هو دواء سوري ممنوع من الدخول إلى لبنان. بالمبدأ السيمو ممنوع نهائيا ينباع بالصيدليات، دواء سوري منه دواء لبناني، منه مرخص من وزارة الصحة اللبنانية. الأضرار الجسدية أكيد، هبوط بالضغط، ممكن يوقع فجأة ينزل ضغطه يصير عنده مشاكل بالنظر، بالدوخة، بالسمع. عم نسمع عن حالات عم تضرب أعصاب بالدماغ، يعني عم يفقد النظر أو عم يفقد التركيز أو حاسة السمع من وراء هالأشياء. إذن على الرغم من منعه فإن دواء السيمو يشق طريقه بطريقة غير شرعية من سوريا إلى لبنان. فهل من يوقف تسلل هذا السم إلى أراضينا؟